حبوباتي، مرحبا بكم في هذه الوصفة تاع الحلوى. هنايا هذيك الحلوى اللي درتها معكم في الفيديو السابق، الحلوى تاع الشوكولا بالورقة، بغيت نديرها لكم في فيديو مفصل. هنايا كما راكم تشوفوا درت 3 حبات تاع البيض، زدت لهم رطل تاع زبدة، زدت لهم قرصة تاع الملح، زدت لهم هنايا 3 حبات تاع البيض، وزدت كاس تاع sucre glace، ودرت عطر الزبدة. هنايا كما راكم تشوفوا نزيد 2 مغارف تاع الكاكاو ونخلط مليح. هنايا عندي كاس تاع نشا تاع مايزينا كما راكم تشوفوا. هنايا بغيت ندير لكم هذا الفيديو مفصل على الحلوى. الفيديو السابق راني حطيت 3 انواع تاع الطلبيه بدون تفصيل. كما راكم تشوفوا هنايا بغيت ندير لكم كل حلوى والوصفه نتاعها كما هي. هنايا خلطت هذاك المكونات اللي عندي كامل مع بعض كما راكم تشوفوا حتى يولي لي الشكل تاع الخليط كريمي. من بعد نزيد في الفارينه هكذا، ومن بعد نزيد خميره تاع الكاطو، 2 اكياس تاع خميره الحلوى. هاد الحلوى تجي تذوب في الفم يا البنات، جربوها تعرفوا القوام تاعها. كما راكم تشوفوا هنايا راني نلم في العجينة، نلموا العجينة تاعنا ما تكونش قاصحة، تكون العجينة شوية طرية باش يجينا الكاطو تاعنا هشيش ويجي طري. كما راكم تشوفوا هنايا نلمو غير باطراف الاصابع، ما نعجنوش العجينة، نلموها وصاي. نقول لكم البنات اللي ما اشتركوش في القناة لحد الان، روحوا يشتركوا ويديروا j'aime باش هكذا يطلع الفيديو اكثر من المشاهدات. هذه هي النتيجة تاع الاخر كي نلمو العجينة. هنايا بعد ما لمينا العجينة نديروها في sachet ونخلوها تريح، ونبداو نقطعو فيه كما هكذا، نورقو هذاك العجينة بالسمك تاع 5 ملم، ونقطعو في الشكل تاع هاد الكاطو، الشكل تاع المقروطه. هنايا الكاطو تاعنا من بعد ما طاب هاد الشكل نروحو نخدمو الكريمة اللي باش نلصقو بها، كريمة الزبدة. كريمة الزبدة راهي باينة، عندنا 125 غرام تاع مارغرين، زدت لها كاس تاع sucre glace، زدت لها مغرف تاع la vanille. لصقت كامل الكاطو كما راكم تشوفوا هنايا، وليت لل glaçage. ال glaçage بالشوكولا راه باين. هنايا ذوبت الشوكولا في حمام مريم، ومن بعد زدت لها الماء مغلي من الكاسرونه، نفس الكاسرونه اللي درت فيها حمام مريم، زدت الماء وبديت نخلط مليح حتى ولات الشوكولا بهذا الشكل. تولي الشوكولا تاعنا يتغير اللون تاعها، يروح للون الاسود، وتولي تبري كما راكم تشوفوا هنايا. نكلاصي كامل الشوكولا ونولي التزيين. هنايا خدمت وريقات هكذا بهذاك ال transfert، ومن بعد زينتهم بالدهان كما راكم تشوفوا هنايا. هذه هي النتيجة. نقول لكم مشاهده ممتعة، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. bye bye.